الناس اللي متبعيني في انستغرام البارح قلت لهم يصيفطوا لي لي سيت ديالهم باش ندير لهم كراش تيست. الوغ جي ريسو بوكو دو سيت مالوغوزمون كوم دابيتود ما نقدرش ناخذ كل شيء باسكو سا مبروندري دي زور. دونك خديت اوجوردي دي سيت اللي عندهم البوتونسيال، كاين شي وحدين خصهم شي شويه باش يطلعوا للفوق. دونك جيسبر انكم تستافدوا من هذه الفيديو هذه وانكم فوالا ديروا بحال هاد لي سيت. الوغ اللي لاحظت هو ان النيفو طلع جلوبالمون بارابور لداكشي ديال لي كراش تيست الاولين. دونك الناس ولاو كيقادوا شويه لي سيت ديالهم قبل ما يصيفطوهم، سي اون تري بون شوز. الوغ نبداو باغ لو بروميير سيت. الوغ اللي كيبان لكم هاد البوتي ديكالاج هنا راه كيبان غير في ليكرون ديالي هنايا، مي في التليفون راه كيبان مقاد. الوغ هذا باش عجبني سي ان سيت كيبيع دي برودوي ناتوريل، و لي برودوي ناتوريل سي كيلكو شوز كي مارش تري بيان اكطوالمون، علاقاش الناس كيبغيو داك لو روتور لو ناتوريل زعما باش يحيدوا لي برودوي شيميك باش pour la santé, voilà, parce que c'est très tendance à ça. Il a très bien respecté les couleurs, le vert, le blanc, je suis le noir هنايا, c'est très bien, très bon respect des couleurs. Il a fait aussi des vidéos. Alors كيدير لك لي فيديو باش بون غادي تيماري هنايا سي هي غتيماري. alors كيفهم لك كومون ça marche, c'est très bien. القضيه كنشجعكم باش ديروها. الوغ ان بروشان سيت غادي نوريه لكم سي ان سوبر برودوي ولكن ما دارش لي فيديو، اي هاد القضيه فريمون مهمه بزاف. الوغ شحال من واحد كيقول وي ما غاديش ندير لا فيديو في لو سيت ديالي باسكو ديجا الناس شافوها في فيسبوك قبل ما يجيو، سوف كو نتا ما غاديش تبقى تبازا غير على فيسبوك، راه غادي تولي كدير جوجل ادز، تولي كدير الاي سي او، دير ايميلينغ. دونك شي واحد يمكن له يدخل البرودوي ديالك واخا يكون ان سوبر برودوي ولكن ما يفهمش. انا غادي نوري لكم توتالا حتى هو في التنقية الودنين، راه ما عرفتش نجاكم كلكم على التنقية الودنين. انورميمون دو بيرسون صيفطوا لي دي سيت ديال دي تروك باش تنقي ودنيك. الوغ بون هنا كتشوف سي تري بيان في صراحه، تري بيان في. هذا سي ان كيف غادي كتقول له شنو زعما راه ما كتسمعش. ابخي هو كيعطيها لا سوليوشن باش يجبد لها داك الوسخ اللي كيكون في الودنين. هنا il est en train de rassurer les gens très bien على القضيه ديال لو بايمون. très bien. alors هنا كيعطي لي بينيفيس واخا انا زدتي فيه شي شويه مي سا مارش. هو ما كتجبد هذا d'accord stimule la circulation sanguine. c'est pas prouvé القضيه هذه زعما ولكن سي بيان ça marche parce que le client غادي يقراها beaucoup de bénéfices, un truc naturel très bien. le mode d'emploi bravo هذا فريمون ما عندي ما يتسالك. الاي بوك alors je sais pas واش كيبان بحال هكا في التليفون، الا كيبان بحال هكا في التليفون سوبربوزي سي با سوبر، مي الفكره ديال الاي بوك فريمون زوينه بزاف. يعني جو كونساي توجور pour des produits comme ça ou des produits de sport انك تعطي ان اي بوك باسكو ان اي بوك سي غراتوي بور توا. كتمشي كتصايب tu écris un article ولا شي حاجه وكتعطيه للكليون ديالك، دونك ça fait un plus toujours فهمتي. دونك très bien. هنايا الاف مهمه بزاف. اسكو يا دي ريسك دو برولور كيفهم فهمتي، باسكو هادي سي اون كيسيون ليجيتيم. ايماجين انت كتشعل واحد الشمعه في ودنيك تو دي بوتيتر غنتحرق، وانا كيفهم لك كوم كوا راه ما كايناش ان ريسك. لي بيان في سي très bien. alors نشوفوا لي برودوي اللي عنده كاملين. دار ان بلوغ اوسي سي très bien باسكو البلوغ غادي يجيب له ترافيك غراتوي واخا مازال ما عمروش باسكو البلوغ كيما قلت لك غادي يجيب لي ترافيك غراتوي. donc ça c'est très bien. ce que tu peux faire aussi هو وماشي غير انت ميم لي زوطخ اللي غنهضر عليهم، هو انك دير ان ارتيكل، تمشي تشري ان ارتيكل مثلا في اون ريفي ولا ان جورنال. مثلا فوربس راه يمكن لك تشري عندهم ان ارتيكل سا ديبون اين بلاد. مثلا فوربس انديا راه كتشريه من عندهم ب $500. $500 تبان فوربس سي با مال فهمتي. وهذاك الارتيكل يمكن لك دير ليه لا بوبليسيتي، تصيفط لها لا بوبليسيتي باش يشوفوه الناس، اي اترافير لارتيكل غادي يقراو لارتيكل ويدوزو لو سيت ديالك. دونك ملي كيدوزو من ان ارتيكل بحال فوربس غادي يطلع le niveau de confiance les clients directement. donc ça c'est très bien. tu peux ne pas faire aussi un article, derrière des articles un peu partout un petit type des sites. tu écris un article dès la publicité pour l'article, الناس كيجيو غادي يقراو l'article ديالك ou غادي يكليكيو على le lien ديال le site. donc c'est un chemin détourné ولكن حيت كتلقى شي واحد قرا un article ولا تفرج في une vidéo longue surtout pour un produit de santé
ça va plus rassurer les gens, d'accord. Mais sinon, c'est un très bon site. Très très bon site, avis client, suivre ma commande, bravo, tu as tout fait, bien, bravo, bravo. Alors, le deuxième, c'est dans le domaine de la santé. Alors, tu as des petits problèmes, des problèmes d'affichage. Alors, je suis alors, بحال دابا هذا البرودوي ما كيتافيشاش هنايا complètement, je sais pas pourquoi. Ce qui est dommage. Ah, d'abord ولا كيتافيش, d'accord, d'accord. Très bien, très bien, très bien. Tu as bien fait. هاد لي لوغو مزيانين ديال الاف دي ا. الوغ واحد الحاجه يمكن لك ديرها باش تزيد تطلع لا كونفيونس ديال لي كليون ديالك، هو انك تمشي فايفر مثلا، غادي تلقى ان اكتور سا كوت با تري شير، تعطيه ان تكست، ان اكتور كيشبه لشي طبيب، فهمتي، غادي يلبس اون بلوز بلانش اي تو اي بون تقول لي سي ايتيك سي با ايتيك جو سي با، مي انا كنهضر على بارتي ماركتينغ. القضيه كدار tu vas engager un entre guillemets un acteur وداك الاكتور غادي يهضر على لي برودوي ديالك. ابخي نتايا ا كونديسيون انك تبيع فريمون دو بون برودوي، ما كنشجعكمش انكم تبيعوا للناس دي برودوي دو ميرد. بون tu as compris que c'est pas éthique, il faut pas faire هاد القضيه دي، باسكو دو توت لي مانيير انت لوبجيكتيف ديالنا في الماركتينغ هو انك تبيع ان برودوي ويعجب الكليون ويرجع عندك، باسكو داك وان شوت فهمتي سا مارش با دو تو، انك تنصب عليه اون فوا ويمشي فحالو سي بيت. دونك انت فريمون كنصحك انك تبيع دو بون برودوي، دي برودوي اللي تيستيتي et des produits اللي كيخدموا مزيان. alors انت tu as fait un bon truc هنايا، درتي FAQ très très bien parce que tu lèves donc les freins اللي كيكونوا عند الناس، il se dit واش هذا البرودوي غيصلح لي ولا ما يصلحليش، دونك غادي يمشي كيقرا surtout pour des produits هنايا qui coûtent فوق $50 $70 $100. les gens ont besoin d'être rassurés، فهمتي، ماشي بحال داك البرودوي اللي كيدير $10 اللي كيكليكي وكيشري. donc ça c'est une très bonne chose. alors كاينه واحد القضيه درتيها هنايا، بون هادشي جو سي با واش سي با، المهم واش كاين دي زيتود، ما عرفتش، انا ما غاديش ندخل في هاد لا بارتي ايتيك. المهم شوف انت. alors j'ai mis un peu chargé, un peu trop chargé, mais bon c'est un bon site globalement, c'est un site اللي مزيان، برافو. alors واحد الحاجه اللي ما كتعجبنيش هما هاد لي كونفرتيسور دو دوفيز، فهمتش علاش انت درت هادو وخليتي ديال المغرب زعما، بحيت حيت انت في المغرب حيد عليك هذا، راه ما كاينش اللي غيشري من عندك من هنايا. à mon avis focalise-toi sur un marché US مثلا، او لا انجلي او لا كنديان ولا استراليان، focalise-toi على داك المارشي وخدم عليه، وحيد الاخرين باسكو parfois ما كنقولش toujours ça peut causer des petits dysfonctionnements. donc mais bon très bon site، ما عندي ما يتسالك، très bon site, c'est bien. Très bien. Tu as le produit مزيان. C'est pas un produit facile à vendre parce que tu as un dialogue comme c'est à choix, mais c'est un très bon produit. Très bon produit. حاول تلقى des gifs un peu de meilleure qualité. Mais c'est bien, c'est bien. هنا كنت شفت واحد البلاصه كتهضر على tu as bien fait انت، بون واخا كتكذب عليهم عرفنا كليرمون هذا، مي c'est une bonne chose parce que كتطلع le niveau ديال la confiance des clients في le site ديالك. c'est bien, c'est bien. mais après il faut satisfaire le client, c'est l'objectif, c'est pas juste de lui vendre, il faut le satisfaire. شوف هذا البرودوي واش كيخدم ولا ما كيخدمش، parce que vraiment هذه القضيه مهمه بزاف. alors le troisième site برودوي عنده زوين ولكن كاين دي بوتي بروبليم عنده في لو سيت. الوغ ملي غادي تصيفط انت الكليون ديالك جينيرالمون غادي تصيفطوا لا باج دو كونفيرسيون، غادي تصيفطوا لا باج اللي فيها باش يشري. فوالا سي فري كو في الاول في الهوم بيج كتوري التريكو هنايا، كتوري بون هذا اللي ما عارفوش سي ان برودوي، سي ان بون برودوي، كيعجبوني انا لي برودوي بحال هكا، بحال هذيك ليكوي ديال باش كيصايبوا التريكو، غير هي كتشعل فيها واحد البوله القدام. c'est un très très bon truc، fait بزاف ديال الريوس pour changer. mais عندكم la page de conversion. la page de conversion هي هذه. alors sur les photos كتورينا le produit en lui-même، ما كتوريه لناش en situation. or الا جا شي واحد مثلا من الريفيرونسمون ولا جا il va rien comprendre، فهمتي. وري لو برودوي en situation، وري شي وحده شاده ولا شي واحد شادو كيدير به التريكو، très très important هاد القضيه هادي. c'est vrai انا جو مونطري دي فوتو ديالو
d'accord كتوريه هنا كيفاش كيتبدل انه فاسيل ا شونجي سي بيان مي بون فهمتيني. اوتر بوتي بروبليم اللي عندك هو هذا. الوغ شوف انا ملي كندخل ان سيت اون برينسيپ كنشوف لو برودوي كنهبط هنايا كنتسنى انني نلقى اون ديسكريبسيون. انت كتورينا بحال هاد اللعيبات هادو يمكن لك تهبطهم لتحت ديال لاباج ديالك. سا اوسي سا سي فري انا جي كومبري انا سكو تو فو فير بغيتي دير لهم باكيج يشري هادشي كامل سوف كنت راه مازال ما شراش الاول تو فوا تو لا با انكور كونفانكو بور لو بروميي. دونك هادي بور موا ما غاتكونش في هاد البلاصه هادي تقدر ديرها لتحت اولا ديرها في الكارت في المومون فاش كتجمع عليه الحساب ديالو كتقول له راه مثلا كاين هاد البرودوي يمكن لك تزيدو. هنا تو ان تران دو بيرتوربي مازال هو ما عرفناش واش غيشري هذاك ولا ما يشريش. عاد كتجي لهنا عاد كنشوفوا لو برودوي اون اكسيون اي ميم لا ما كيبانلناش غلوبالمون اون اكسيون فهمتي. سي ان بو دوماج مي سينون سا سي بيان. سيت عندك مزيان برودوي مزيان عندك غير دي بوتي تروك امليوري. تري بيان هادي سي اون فوتو لي زوينه. هادي سي اون فوتو زوينه يمكن لا تكون الفوق تقدر تزيد دوطخ فوتو بحال هكا باش توري لي برودوي اللي يمكن لك تصايب بهم باسكو هنا tu n'es pas en train d'acheter le produit en lui-même tu es en train d'acheter le résultat ديالو فهمتي. بحال كيما كيقول لك ما كتشريش واحد البيرسوز ديال الحيط كتشري ان ترو دون لو مور. دونك هنا tu es en train d'acheter un outil اللي كيدير شي حاجه. دونك لو كليون بغى يشوف لو ريزولتا فينال شنو يمكن له يصايب بهذا. سي فري انك tu vas t'adresser à des personnes اللي ديجا كيعرفوا يصايبوا التريكو مي même هذوك les personnes elles ont besoin de voir le résultat final. Alors بالنسبه لا cible la cible ديالك غتكون un peu réduite. Alors c'est vrai que tu peux cibler aussi même دوك الناس ديال do it yourself الناس اللي كيبغيو يصايبوا شي حاجه بيديهم parce que c'est une fierté mais tu vas cibler principalement des femmes âgées شي شويه parce que هما اللي غادي يكونوا جالسين وكيصايبوا داك التريكو سي اون باسيون. دونك غادي خصك فريمون تقاد لو سيبلاج ديالك مزيان تخدم جوجل ادز تخدم فيسبوك انستغرام تخدم شويه ديال الاي سي او aussi et relancer les clients direct. Mais ça reste un bon produit, une bonne niche اللي دخلتي فيها وخدمتي مزيان c'est une très bonne niche حتى هذه. Très bien, review مزيان كلشي مزيان. Très bien. كيما قلت لك bon produit ولكن كاين دي petites améliorations خصك تزيدهم له. Alors ندوزو لو برودوي سويفون. alors هذا كنعرف مولاه هذا دائما مولاه كيجيب دي برودوي سمارت دي برودوي فريمون زوينين بزاف. C'est quelqu'un qui a vraiment le potentiel parce que je le connais personnellement. Alors là encore j'avais un super produit mais دابا الا وريتكم برودوي بحال هكا ما كاينش فيكم اللي غادي يعرف ليش كيصلح هذا البرودوي. personne. Or c'est un très bon produit. انا غادي نوريكم لا فيديو ديالته باش تشوفوا كيفاش كيخدم. alors le produit هو هذا c'est vraiment un très bon produit بثمن مزيان. alors غادي نحيدو الصوت نكبرو ان بو جيسبر كو ما كاينش لو سون بون ça ressemble à ça. alors حتى هذا كينقي الودنين ما عرفتش واش جاكم كاملين على هاد القضيه هادي مي سيتي ان très بون برودوي. انا في الاول جيتي با تري كونفانكو مي الصراحه كون جي فيو لا فيديو وي كاين الناس اللي غادي يشريو من عندك. alors c'est un petit بحال un petit stylo هو ولكن فيه une كاميرا في هذيك الكاميرا كتبرونشا مع التليفون ديالك. دونك فاش كتكون كتنقي ودنيك باسكو داك الكوطونتيج تراديسيونيل جينيرالمون اللي ديكونسيي راه كيدير مشاكل باسكو غادي يدخل داك الوسخ لداخل وكيبلوكي الودن. المهم سي با تري كونسيي. الوغ هذا فيه كاميرا وفيه بحال واحد لا بوتيت بانس انت غتشوف بون كيدخل كيشوف هذا وفيه هذه شي بحال اون بوتيت بانس كتهز دوك لي سالتي باش تخرجهم من الودن. دونك سي فريمون un très bon produit pour الناس اللي كيكون عندهم هاد القضيه ديال المشاكل في الودن. لي جون كوني بوكو اللي عندهم هاد القضيه هادي. دونك فوالا يتيكسبليك نديرو شويه ديال الصوت واقيلا باسكو كاينه اون فوا اوف كتهضر en même temps ce qui est très bien. The N3 Pro is multifunctional when the tweezer is switched off. ابخي كيوريك دوك لي ديفيرون دوك الريوس اللي كيكونوا عندهم. المهم سي ان تري بون برودوي فريمون سوبر برودوي اللي غادي يخدم مزيان ثمن مزيان ممكن كيتبرونشا مع التليفون ديالك باسكو اوجوردي دو بلوز ان بلوس داباري ولاو كيتبرونشاو مع التليفون. كاين ميم دي بروس ا دون كيتبرونشاو مع التليفون ديالك surtout pour les enfants فهمتي. سي assez ludique باش كيقول لونفون واش غسلتي سنانك مزيان ولا ما غسلتيهمش مزيان باسكو لو فيت دو سو بروسي لي دون كوريكتومون فهمتي سي با ايفيدون. تي واحد صغير ما كيعرفش. دونك
ça devient comme un jeu qui وريه كيفاش يغسل سنانو, ce qui est une très bonne chose. Donc هذا très très bon produit, mais le problème اللي درتي ما درتي aucune vidéo, tu nous montres le produit بحال هكا وما كنعرفوش لاش كيصلح. C'est un peu dommage. Franchement كتشوفو في الاول ما يمكنش تعرف لاش كيصلح. Sinon le prix زوين, le site عندك minimaliste مزيان, كاين plusieurs couleurs, bien. Add to cart, Python, très très propre. Vraiment عندك site واعر. Alors, le dernier site, c'est un site qui est vraiment agréable parce que c'est un site qui sort de l'ordinaire. E-com local, 100%. Alors, la cible d'Elcho, moi, je pense, les rappeurs, moi, de Kipsou, très très bonne niche. Je ne sais pas si le marché qui veut dire, mais je sais qu'à l'étranger, je connais beaucoup de gens qui travaillent le marché, les rappeurs. Ça marche très très bien. Style mafiosi. C'est un très très bon créneau, vraiment زوين. Alors, الحاجة اللي ما عجبتنيش عندك هنايا هو انك كاينه aucune description هنايا. Essaye de décrire un peu le produit ديالك, très important, surtout que راك دايرو بالفرنسي هنايا وكتب لهم بالفرنسي. Alors, بانوا لي شي حوايج ما عقلتش فين شفت, المهم bref. C'est bien. هاد القضيه ديال لي فيديو غير زوينين بزاف. باسكو انتما تلاحظوا مثلا فاش كدير لا بوبليسيتي في فيسبوك كيقول لك صيفط لنا دي فوتو ريال, باسكو الناس ما بقاوش كيتيقوا في ديك لي فوتو فوتوشوبي 3 دي وداكشي كامل, كيعجبو يشوف لا فوتو ريال ديال البرودوي. داكشي باش شحال من واحد كيجي كيهبط لتحت هنايا وكيشوف التصاور ريال ديال البرودوي. دابا هنايا شوف هذا البرودوي كيفاش كيبان, شوف هادو سي دي فوتو 3 دي, راه سي با دي فري فوتو, راه مصايبينهم 3 دي. ملي كتجي لهنا كتشوف لا فري فوتو ديال داك البرودوي. دونك انا مثلا ان طونك كليون غادي يعجبني نشوف لا فري فوتو ديال البرودوي كيفاش داير. دونك هنا tu as fait un bon truc, صورتي البرودوي اون لو ميم, بيتيتر انت تدير ماركه ديالك ولا شي حاجه, ما جو كوني با هاد لا مارك, و فوالا كتصور البرودوي. دونك هنا داير لا بوتيت ديسكريبسيون ديال الماتيريال شنو فيه وداكشي. Donc ce que tu peux faire aussi هو انك تكونتاكتي لي انفلونسور في المغرب, تصيفط لهم لي برودوي ديالك, سورتو لي انفلونسور اللي عندهم مع هذا الستيل هذا, الستيل ديال الراب وداكشي, وتعطيهم البرودوي ويهضروا على البرودوي ديالك, سا مارش فريمون. مي سينون برافو, ما عندي ما يتسالك, برافو, تري تري بون برودوي. واتساب دائما كنقول لكم ديروا واتساب, سورتو بور الاي كوم لوكال و كاشون ديليفري, تري تري امبورطون, باسكو المغاربه كيهضروا بزاف في واتساب. دونك غادي يهضر مع السيبور ديالك في واتساب, غادي يفهم له, غادي يصيفط ليه مثلا لي موديل اللي كاينين, وهذا كيخدموا بزاف بالاوديو اوسي. دونك بون طرافاي درتي النمره ديالك باش يعيطوا لك, ما عندي ما يتسالك, برافو. دونك فوالا لي زامي, ليبيزود ديالنا وصل لافان ديالو. الا لاحظتوا اليوم خديت دي سيت اللي ديجا طالعين شويه في النيفو, طالعين تو بتي بو, خاصهم باش يزيدوا لقدام. دونك عطيتهم دي بوتي كونساي, اي اوسي سا بيرمي دو سانسبيري. شوف هادشي ديال لي كراش تيست جينيرالمون, شوف لي سيت اللي زوينين تانسبيرا منهم, ماشي تبدا من الزيرو سونز اوكون كونيسونس, ما عمرك ما شتي اوكان سيت زوين وتحاول تصايب السيت ديالك بوحدك انت في لا ديريكسيون ديالك. لا, شوف دي سيت مزيانين وتانسبيرا منهم, كسوا هادو اللي كندوز في الكراش تيست اولا دي سيت اللي معروفين على انترناسيونال, حاول تنقل منهم. راه الا عقلتي واحد ليبيزود كنت داير شو ديال كوبي كولي, très très important, من النقاله انتقاله. هذا هو لو ديكتون ديال لي سيت جينيرالمون. حاول تنقل ان سيت مزيان بيان سور باش دير بحالو, باسكو راه ما كاينش اللي غادي يقولك علاش نقلتي السيت ديالي ولا علاش نقلتي لي كولور ديالي, باسكو هو فوالا سي ان سيت تو سامبلومون. دونك الا عجبتكم لا فيديو لايك, سبسكرايب. انستغرام ديالي غادي نافيشيه لك هنايا باش باسكو مره كندير لي ستوري سورتو بور انونسي هادشي ديال لي كراش تيست ولا بور انونسي دي جو كونكور ولا شي حاجه. دونك جو تانفيت ا تابوني. الا بغيتي تقيد معنا في لي كوتشينغ اي كوميرس اي بور اوبتونير سترايب اوسي, راه عندك لو لين دون لا ديسكريبسيون. جو تانفيت ا كليكي سور لو لين, غادي تمشي تهضر مع السيبور. كاين واحد الدري تماك تري سامبا سميتو سي محمد, غتهضر معاه غيفهم لك كومون سا مارش, ومرحبا بك ديك الساعه. تري بيانتو لي زامي, تشاو.